خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه بخير. اليوم حنايا اليوم الحد ان شاء الله غادي نديرو كسكسو للغدا انا وخالتي خدوج. هي معايا خالتي خدوج. كي دايرة خالتي خدوج؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. ويعطس على حس الهضرة. حنا كنقولوا ملي كتعطسي كياكلوا الطعام، يقدر ياكلوا الطعام هاد المشاهدين. ما يكون. تاعي البنات، انتم كتشوفوه، هو عندي في الطنجره نتاعي اللحم وغادي ندير عليه شوية الزيت، زيت المائدة شويه، وغادي ندير شوية نتاع الزيت البلديه. كتلاحظوا هذا زيت بني ملال، شوية الزيت البلديه، وغادي ندير بطبيعة الحال الملحه، الملحة على حساب الذوق. غادي ندير بزاف د الكسكسو كناكل انا. هنا عندي البنات، عندي الخرقوم وعندي سكين جبير والبزار، معلقه ما عمراش بزاف، معلقه د la soupe د الحريره حنا تنقولوا، البزار والخرقوم وسكين جبير. الملون اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. غادي ندير واحد ضامه البنه تاع كنور، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش، اللي ما عندوش ولا اللي ما بغاش يديرو. هو كنور كيعطي الطعام. اللي عنده كنور نتاع السمن، اللي تيبغي السمن، انا الدراري ما تيبغيوليش ريحه السمن، وانتم كتشوفوا. وهنا عندي الحمص نتاعي congelé، انا دائما تنفزقو، ما تنخدمش حتى كنسى ما كنديروش، دائما تنديرو congelé وتنخليه دائما عندي في الدار موجود. وهنايا عندي، انتم كتلاحظوا، هنا عندي اللفت، عندي خيزو، عندي القرعة الحمراء، عندي الكرم ولا المكور ولا le chou ولا كما بغيت تقولوا له، البصله. البصله غادي نشلضها وغادي نديرها هنايا، غادي ندير هذا يتقلى وغادي نشلض البصله نلوحها هنا، وتابعوا معايا. شعلت على الكوكوط تاعي حيت مشى الحال، غندير في الكوكوط دغيا دغيا اللحم يطيب، والخضره غادي نديرها في البرمة مع هذا. انتم كتشوفوا هنا عندي، انتم كتشوفوا ها هو اللحم تاعي والعطريه وداكشي، وغادي ندير واحد الكاس د الماء باش نخليه يتقلى باش ما تحرقليش العطريه، حيت لما درتوش الماء راه كتحرق العطريه. تابعوا معايا البنات. انتم كتشوفوا هو الحط اللي كيتقلى اللحم تاعنا، هو الحط عليه البصله، انتم كتلاحظوا، هي البصله نتاعنا لحتها من بعد هذا، وغادي تتقلى مزيان يتحلى هاد الحمص، وغادي نسد عليه حيت الحمص لحتو هو الاول. غادي نلوح حتى الكرم معاهم حيت هما كيهزوا الطياب، غيتقلى اللحم شوية، ومن بعد تابعوا معنا غادي نديروا اللحم هذا الطعام تاعنا يتفزق، وغادي نوريكم واحد سهلة، واحد الطعام ساهل اللي يقدر يديروا اي واحد، على الدراري زوافريه اللي ما تيقدروش يديروا الطعام. كنت شاركتو في اول مرة ملي حليت القناة، كنت درت هذا الطعام هذا وعجب الدراري بزاف. هو سهل بالنسبة للدراري اللي مساكن ما تيكونوا مفروقين على الدار نتاعهم وما عندهمش اللي يدير لهم الطعام، والبنات المبتدئات من طبيعة الحال، وتابعوا معنا. ها البنات، هانتوما كتشوفوا من بعد ما تتقلى لنا اللحم نتاعنا غادي ندير دابا الماء الكافي، نتوما كتلاحظوا. ديروا الماء فاش غادي يطيب هذا بطبيعة الحال وباش غادي يتسقى. دابا غادي ندير الكرنب، تابعوا معايا. هانتوما تتشوفوا البنات، انا زدت المكور نتاعي، دابا غادي نسد على الكوكوط وغنخلي اللحم نتاعي يطيب وغادي ندوز نفزق الطعام. البنات هانتوما كتشوفوا ها هو الكسكسو نتاعنا. دير لي خدت شوية الماء هنا. هانتوما كتشوفوا درت الكسكسو داري، كل واحد يدير اللي بغا بحال الكسكسو اللي كان عندكم موجود. الكسكسو غادي نديرو له شوية الزيت. الدراري كنوري الدراري اللي ما عارفينش. الدراري اللي مازال ما عارفين والو، اللي ما كيعرفوش يديروا الطعام وكيتشهاو الطعام، والدراري اللي في الغربة، هانتوما كتشوفوا شوية الزيت وغتحكوه مزيان، دخلوا هاد الزيت هذا فيه باش ما يتلصق لكمش. نتوما ديروا اللي بغيتو، انا عندي الناس داكشي باش درت 2 كيلو. هانتوما تشوفوا، ها هو الزيت تخلط، هاد الطعام هذا كله راه خد الزيت. هانتوما كتشوفوا كيجي. ودابا غادي ندير له الماء. دابا غادي نديروا له الماء. داك الزيت اللي درنا قبيله، هذاك الزيت غير باش ما يتلصقناش، واخا ديروا له الماء اللي بغيتو ما غاديش يتلصق. هانتوما كتشوفوا انا كنغسلو، ولكن انا كنوري للدراري باش يعرفوا باش ما هانتي ملي كدير هكا وكتلقى شويه الماء فيه، صافي راه بركه عليه. المهم غدير له هكايا وغتخليه، غتبقى تحركو. وهي خالتي خدوج معانا، غادي نبقى نحركو هكا حتى تيشرب داك الماء. ما غاديش ما تحبسش من التحرك، حيت حبستي من التحرك غادي يجي هكا يابس وصعيب عليكم باش تحلوه. غتبقى تحركوه. وخالتي خدوج ها هي معانا. يا صباح الخير عليكم المشاهدين، يصبحتوا لاباس عليكم؟ صحيحين شي؟ احنا معكم ان شاء الله. على قدكم على الغنية. بيهم الاغنيه خالتي. انا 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 يما ديالي، الحبيبه ديالي، طيني ديالي، نمشي في حالي. انا يما ديالي، الحبيبه ديالي، عطيني ديالي، نمشي في حالي. Bonjour، السلام عليكم، لا من عاش ان شاء الله. Bonjour، بالسلامه. دغيا كملتيها له. نتوما كتشوفوا البنات، انا ما زدتش كاع الماء من داك الماء، صافي ما غاديش نزيد الماء من هذاك الماء اللي راه عندي، داك الماء اللي درت قبيله صافي. هانتوما كتبقاو تحركوه، هو راه كيدير وما غاديش يتلصق لكم نهائيا. انا كنوري للدراري اللي ما عارفينش، الدراري اللي كيقراو ولا اللي خدامين مساكن بعد ولا اللي في الهجره اللي ما عارفينش. طريقه ساهله وما غاديش يعذبوا كاع. هانتوما كتشوفوا هو كيشرب دابا الماء نتاعو، مابقاش فيه كاع الماء. قبل كنا كنديروا له هكا كنلقاو الماء، دابا هو شرب الماء نتاعو. وغادي نوريكم كي غتوليو تفوروه التفويره الجوجه وكي غترشوه باش ما غاديش يعذبكم كاع، وغيهز الماء الكافي نتاعو لراسو، ما غاديش تعذبوا نهائيا. وتابعوا معنا البنات. هانتوما كتشوفوه هو شرب ديك الماء، خليتو تستريح، شتي كي كيرجع. هانتوما راه كيجي ما كيتلصق ما والو، ما يخافوش منه نهائيا. الدراري اللي بغاو يديروا كسكسو، هذا هو الطريقه نتاع كسكسو. كاين اللي ما كيعرفش يدير، كيعرف يدير المرقه وما يعرفش يدير كسكسو. هانتوما كتشوفوا تقولي يجيها ما فيه حتى حبه اللي دايرها، غير دهنه شويه الزيت وكترشيه بالماء الكافي حتى تديري هكا تلقاي فيه الماء هنايا في هذا، ديك الساعه فيه صافي راه فازق. وتخليوه يبقاو تحركوا تحركوا، ما تخليوش هكا كيبس ديك الساعات. هانتوما دابا بحال هذه كتبان لكم كواره، هانتوما تشوفوها والو ما كتلصقش وكيتلصق نهائيا. ودابا غادي نردو درت البرمه تاعي هنايا درت فيها الماء. نتوما كتشوفوا واحد المرقه نتوما كتشوفوا هنا المرقه درتها هنايا في الكوكوت، وهنا درت الماء باش غادي ندير الطعام تاعي يتفور. حتى من بعد وغادي نفرق على جوج حيت عندي بزاف نتاع الخضره ونتاع هذا. غادي ندير هنايا دابا الطعام تاعي يتفور بشويه بشويه حتى يتفور. يلا وتابعوا معايا. هنا نتوما كتشوفوا هنا اللحم تاعنا غادي يكون طاب. دابا غادي نحيدو، غنديرو يبرد. غنخلي الكوكوط تاعي يبرد باش نردها هنا. هنا هذا البرمان تاعنا انتما كتشوفوا كتلاحظوا هو الطعام تاعنا هو تفور مزيان. انتما تشوفوا حتى هو تفور الطعام. كنديرو وتجيبوه سخون هكا. انتما كتشوفوا البنات غتجيبوه سخون وغادي تكبوا عليه الماء بارد. غادي تكبوا عليه الماء بارد بزاف بزاف. انا غادي نزيد عاد الماء بارد. الا كبوا لي حتى تعمر عليه الماء بارد. انتما كتشوفوا البنات دابا غتزيدوا تكبوا عليه الماء بارد. غتكبوا عليه الماء بارد مزيان. ها انتما كتلاحظوا راه سقيتو النيت. دابا حتى الماء كيهبط من التحت. دابا غديروه على شي حاجه وتخليوه هكا يتسقطر مزيان من الماء. هو راه كيهز الماء الكافي نتاعو، راه ما كيتعجن ما والو. وتابعوا معايا البنات. هانتوما كتشوفوا، ها هو هذاك الماء اللي تصفى زلعتو، دابا مبقاش تيقطر، هز الماء الكافي نتاعو. هانتوما كتشوفوا، شوف تبارك الله كي كيجي غزال، ما كيتلصق ما والو. هانتوما كتلاحظوا راه كيهز الماء الكافي نتاعو بلا ما تزيدوا له دابا لا ما لا والو، كيجي هو هذاك. دابا شنو غادي ندير له؟ غادي ندير له مليحه. قبيله ما درناش الملحه. انا عندي 2 كيلو تاع الطعام هنايا، ندير له مليحه. وعندي هنايا غادي ندير le beurre. اللي بغى يدير السمنه البنات يدير، انا راه الدراري ما تيبغيوش السمن. غادي ندير له الزبده باش كيجي رطب بزاف. كتشوفوا هذه الزبده نتاع البقر كتباع هنا عندنا هكايا، تاع ماشي نباتيه، باش كتعطي فيه واحد الريحه زوينه. ونفرقها هكايا باش غادي تذوب مع هاد السخونيه اللي غتذوب. كلشي تبارك الله كي كيجي راه ما تيتلصق ما والو، راه غير دهنوه في النوبه الاولى، ديروا له ديك الطريقه اللي قلت لكم، غتعطوه الماء اللي بغيتو ما غاديش تلصق ما والو. كديروا له غير 2 تفويرات، ما ديرولوش 3 تفويرات، غير 2 تفويرات صافي كافيه. هانتوما وتابعوا معنا البنات. غادي نخليه دابا يتستريح شويه، غنخدمو مزيان وغنخليه يتستريح شويه مع سخون، وغادي نولي نردو يتفور التفويره الجوجه باش غادي يوجد. دابا غادي نفورو على الخضره وداك الشيء، وتابعوا معايا. غادي نخليه يبرد شويه. هانتوما كتشوفوا هي الخضره نتاعنا هذا قريب يطيب، اللحم تاعنا مازال ما طاب، قلبته مازال ما طاب. غادي نقص هنا الخضره وغادي ندير المرقه باش غادي نديرو يتفور. هانتوما كتشوفوا اللحم تاعنا والحمص غادي نخليهم هنا، اللحم مازال ما طاب شويه، مازال ما طاب شويه. هذا غادي نخليه هنا يطيب في الكوكوط، وغادي نقص المرقه كي كتلاحظوا. غنخلي غير شويه المرقه فاش غيطيب اللحم هنا نتوما كتلاحظوا. وغادي هنا غادي نلوح الخضره تاعنا. هنا البنات ها هو غندير اللفت. هذا اللفت ما درتش بطاطا، ما كتعجبنيش لا بطاطا خصها الطعام. هذا خيزو. شوفوا القرعه نديرها من الفوق من طبيعه الحال. وكاينه عندنا la courgette هي غادي نديرها، القرعه الخضراء هي راه كاينه غادي نلوحها. نتوما وتابعوا معنا البنات. هانتوما كتشوفوا كتلاحظوا انا رميت الفلفله، الفلفله كانت عندي مكونجوريه في ال congélateur، عندي القرعه حتى هي فوق الجرده كنكونجوريها كنقطعها طروفه هكا، غنديرها هنا مع اللحم باش تاخذ المرقه كما كتشوفوا. درت فيها واحد حيت راه دايره الطعام على حساب عندي شي حد. كاين. هنا واحد، جوج، وانتم وتابعوا معايا. النبي، الصلاة على النبي، فيها نمشي، فيها نجي، فيها نعس ولادي. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. صافي، الله يزين لك الصنعة. امين. الله يطول لك العمر. زين لي الصنعه. الله يطول لك الصنعة العمر. تاع هكي الكسكسو. كتعطيكي هادي، كتشوف كسكسو كي ما تكور، ما مشى، ما جراش. لا والو، تيتكورش خاطر جات الطريقة هذه كنوريها للدراري مساكن اللي وحديتهم، اللي كيقراو. ايوا، المهم انا اللي شفت ما عندوش الله la famille، يهديكم. اللي ساكن وحديته مسكين. Au revoir monsieur، au revoir madame، au revoir كاميليا. الله ينزل كاميليا، الله يعطي شي ولد الناس يكون زوين. امين. الله يعطيك النجاح ولدي، الله يعطيك امين. النجاح. خالتي خدوج، رجعي تغداي. خالتي خدوج، خالتي خدوج، رجعي تغداي. انتما كتشوفوا. النجاح. قلت لك رجعي تغداي. وان شاء الله نقدر الايمان ديالي عندك هذاك شبر النجاح اللوني. البنات، هانتوما كتشوفوا الطعام تاعي وطاب. انا حطيت الناس اللي دايرين. دابا بقى كنحط ليا وللدراري. دابا غير ليا وللدراري هادشي، ماشي للضياف. الضياف راه درتهم وحديتهم. ندير الحمص. شوفوا. نقدر نديرو عشوائي هاد الطعام، حيت déjà الطعام اللي كتحطي منه وتيبقى غير داك هذا زي. شوفوا نتوما البنات، القرعة congelée هانتا كتجي زوينه. كنحيد لها ملي كتكون عندي كبرات في الجرده، تنحيد لها ديك القلب ولا اللبابه ولا شي يقولوا لها من الداخل. وابخي كديري تحيدي لها هذاك هذا وتغسليها مزيان وكتلقيها وديريها في الثلاجه. وهكايا في هاد الوقت هادي ما كتكونش متواجدة القرعة بزاف في وقت البرد كامل. انا كتكون عندي القرعة دائما متواجدة عندي في ال congélateur وقت ما بغيت، واخا ما نتقداش واخا هذا، تتكون عندي دائما هذه تاعي واجدة ليا. كلشي عندي في الثلاجة نتاعي كندير، وراه كتجي زوينة بهاد الطريقة هذه. انا ما كنتش كنجربها، عمر ما جربتها، وهذه اول عام الاول اللي درت شي شوية جربتها وجاتني زوينه، ولكن هاد العام درت منها بزاف. هانتوما، واللي بغى المرقه يزيد، اللي بغى المرقه يزيد. نزيد شوية الحمص. وهذا هو الطعام تاعنا، وتابعوا معنا. درت بزاف حيت حطيت شي حد commanda عندي. ايوا، وهذا الشيء بغيت نشارك انا وياكم وما بغيتش نغيب عليكم. طعام déjà راني مشاركة معكم بزاف د المرات، ودابا شاركت معكم الطريقة للدراري باش تجيهم ساهل الكسكسو. وان شاء الله نتمنىكم تجربوه بالصحة والراحه، والى حلقة مقبله ان شاء الله. Bye bye، bisous.